Les amis, كيف حالكم؟ لاباس عليكم؟ المهم طون كنكتب في عاد ما نخبيو عليكم. المهم طون كنكتب sur واتساب واحد السيدة جو سوي اسوسيي. On attend un petit peu, là on commence. Est-ce que vous avez des questions? On va parler des les angoisses existentielles. نقدروا نقولوا المخاوف العميقة أو الجوهرية. Sophia, tu viens de rentrer du boulot. Bravo عليك. Moi je viens de finir واحد le live مع l'équipe, مع le groupe ديالي sur Zoom, le groupe que j'entraîne et je coach. Les angoisses existentielles. Linda, bonsoir Linda, t'es là avec nous. Les angoisses existentielles sont la finitude, la solitude, la responsabilité, la liberté et le sens. Je me répète, les angoisses existentielles sont la finitude, la solitude, la responsabilité, la liberté et le sens. وكما كتعرفوا كنعيشوا في هذه المدة. ايوا في هاد الفترة، ماشي هاد المدة، في هاد الفترة ديال الحجر الصحي. مساء الخير حنان. عمار يوسف, accepte-moi pour le live s'il te plaît. Qu'est-ce que tu veux dire سي عمار يوسف؟ اكتب لي c'est quoi, de quoi tu veux. نجاوبوا على بعض الأسئلة بين رئيسة. واش بصح الكيتو كينقص في الوزن؟ وي الكيتو كينقص في الوزن لأن Fadela, c'est quoi la finitude? La finitude avec I. La finitude, c'est le fin, c'est la fin des choses. Sophia Botwin. Super sujet, les angoisses, un réel problème que je traverse parfois, surtout le soir. Oui, ça arrive. فردوس, مرحبا بك لاله فردوس خالدي, أهلا وسهلا. نكملوا là, on attend un petit peu. Comme les angoisses, on peut dire que les angoisses c'est une phobie. Non, c'est pas juste une phobie, hein. Parfois c'est Zineb كتقولنا, on peut dire que les angoisses existentielles c'est une phobie. Ça dépend. On peut pas être tranchant comme ça et dire c'est une phobie. Non, parfois c'est lié à des conditions, à ton histoire, à la famille, à la génétique aussi, hein. كاين عائلات اللي فيهم هادشي, كاين عائلات اللي فيهم l'hérédité. La finitude أو الفناء, أي حاجة عندها نهاية, أي حاجة عندها بداية ونهاية. نعطيو مثال بسيط. هو كنبداو شي علاقة, ولا كنبداو شي خدمة, ولا كنبداو شي بروجي, وكما كتعرفوا كما كنبناوه بوزيتيف مايند سيت هو كيشرح لنا. قالنا فينيتي تشاك شوز اي فيت ديتر فيني. وي سي سا اللي كنقول, اي حاجه اللي كنبداوها ولا بدا عندها نهايه, كما كانت عندها بدايه الا وعندها نهايه. كتكون صغير, كتكبر, كتوصل للتروازيام اج ولا الكاتريام اج, وكتسالي. يعني اي حاجه عندها نهايه وعندها نهايه. سناء, ضيفنا سيسي. وما شريتش طوموبيل جديد, كنفكر ندير شي مشروع ومازال ما لقيت فكره. بغيت نشكر. شكرا ليك, مزيان. لونغواس ستركتورال. وي, كاين اللي غتلقاي عنده ستركتورال, كاين اللي غتلقاي عنده ان كومبورتمون ولف انه يسون عنده دي زونغواس, ولف انه كيعيش في لي زونغواس. بارفوا شي حوايج كيكونوا يضرونا. غنبقى نهضر بالعربيه بزاف, لان بزاف موحد كيجيو كيقولك حنا مغرب وفرنسا وبلا بلا بلا ماكرون وداكشي. نهضر بالعربيه وفرنسي كما كيهضروا كاع المغاربه. هاد لي زونغواس واحد لو مود دو فونكسيونمون. كتلقى ناس يفونكسيون كوم سا, يسونغواس الا ما كانش لونغواس ما كيحسش براسو عايش.
ما كانش راسو كيتشغل بشي حاجه وكتمحنو شي حاجه، ما كيحسش براسو مرتاح. وهذا مشكل في حد ذاته، لانه ولف واحد الطريقه ديال التفكير اللي فيها هاد المخاوف ولا هاد الهلع. هاد الهلع لونغواس هو الهلع الوجودي. خلق الانسان هلوعا، يعني فينا حنا، ولكن لو دوغري الميزان فين، واش كتير ولا قليل. لذلك هاد لي زونغواس هادو خطيرين. نبداو بلو بروميي لا فينيتود، الفناء. اي حاجه كتبداو الا وعندها نهايه. غرستي واحد الورده زوينه كانت عباره على بذره، نبتات عاد توردة عاد زوينه وكلشي، واحد الوقت لي فلوغ فاني غتفنى غتموت، ومن بعد غتجدد دورة الحياة. يعني هذه هي سنة الحياة، لا فينيتود. لا سوليتود الوحدانية، كاين هذا بروبليم تا هو شويه صعيب. الناس ما قاداش تكون مع راسها في هذا الزخم ديال المعلومات، في هذا الزخم ديال المواقع التواصل الاجتماعي اللي ما عندها حتى حاجه في التواصل الاجتماعي، فيها المشاكل. Aujourd'hui, nous avons eu une vidéo en direct avec Firdaus Khaldi, c'est vrai, oui. Elle est là, enchantée, c'est un honneur qu'elle soit là. Et la solitude, الناس ما كتقدرش على الوحدانية، والوحدانية شنو هي؟ angoisse d'être seul. بوزيتيف مايند سيت راه كيشرح لنا سوليتود انغواس ديتر سور، هي دي اللي كنقولها انا بالعربيه، هي ان الناس ما قاداش تكون مع راسها، ولا بدا خص يكون الراديو خدام، ولا بدا التلفازه تكون خدامه، ولا بدا يهز التليفون يعيط الاكس ولا ايكغيك، ولا بدا خصو يشغل راسو بشي حاجه، ما يقدرش يجلس ولو دقيقه ولا جوج دقائق مع راسو. كاين واحد ليكزارسيس Sophia, j'ai eu une crise d'angoisse au mois d'août, je ne savais pas plus respirer, j'avais l'impression que j'allais mourir. J'étais heureuse, c'était une première crise, mais je ne savais pas expliquer pourquoi. Sophia, ما عرفتش لو كديرك بالضبط، ولكن غنقول لك كاينه شي حاجه خدمات، كاينه شي حاجه اللي خدماتك في الداخل، ولا شي حاجه خدامه لك في لاغيير بروسيس، ماشي في السبكونسيون مي في السبكونسيون. كاينه شي حاجه اللي خادمك. من بعد تواصلي معايا ونقدر نهضروا لك في هذا الموضوع، نشوفوا شنو اللي كاين، شنو اللي خادمك، شنو شي حاجه اللي ما كيما كتعرفي. عندنا الكونسيون سبكونسيون، عندنا لو ريبتيليان كي ريسبونسابل دو نوتر سيرفي. لو سبكونسيون هو كي تريت دي مليار دانفورماسيون. Le conscient il traite juste 9 informations, au maximum 9 informations en simultané, mais le subconscient c'est des milliards d'informations. Il y a parfois des problèmes اللي كيكونوا عندك الداخل في الدوس، كما كتعرفوا البي سي ماشي في السيستم ديكسبلواتاسيون، كاينين في الدوس، كاينين في الداخل. صوفيا من بعد تواصلي معايا ونقدر نهضر معاك شويه ونتفاهموا. قلنا لا سوليتود الوحدانيه، لا ريسبونسابيلتي المسؤوليه. تسمحوا لي جو سوي اون لايف سور انستغرام. بعد هذا الموعد هذا ولفت وانا معكم، كل نهار ثلاث كنوجد ان سوجي وكنجي نديرو معكم. لا ريسبونسابيلتي المسؤوليه ديال حيت المسؤوليه، ملي كنقول المسؤوليه بزاف الناس كتقول المسؤوليه كيقول لك مدير ولا كذا. المسؤوليه هي ان اي حاجه كتعملها كتسال عليها، يعني فيها السؤال. المسؤوليه جات من السؤال، وبالانجليزيه ولا باللاتينيه ريسبونسابيلتي جات من ريسبونس، يعني tu réponds à des questions, tu réponds à des challenges à des questions. وهذه المسؤوليه هذه صعيبه على بزاف الناس، لان دور الضحيه لا فيكتيميزاسيون دور سهل. انا ما عنديش مسؤوليه، انا تولدت بحال هكا، انا البوا ديالي عائله عندنا غليظه، انا بحال ماما وبحال بابا عائله غليظه. راه تجيب حتى شي واحد رقيق ويعيش مع عائلتكم غيعود غليظ، واخا ما عنده حتى علاقه بالاسره ديالك. طريقه الاكل ديالكم اللي ما هياش، ماشي عندكم عظمكم غليظ ولا نتوما كتاكلوا بزاف وكتاكلوا نامبورت كوا، سي با لي على ليريديتي. بارفوا كتكون ليريديتي
النومبر ديال لي سيلول غريسوز كيكون كثر من الاخرين، ولكن قليله. الاغلبيه عندها علاقه باشنو كتاكل واشنو كدير. نكملوا. لا ريسبونسابيلتي قلنا المسؤوليه، والمسؤوليه يعني كتاخذ قرارات، وملي كتاخذ كتلتزم بهم، وملي كتلتزم بهم كاين واحد 50% غتنجح وكاين 50% غتفشل، وفي هذاك الفشل ديالك خصك تقبله. لذلك بزاف الناس ما باغينش ياخذوا المسؤوليه. كاينه ثاني المسؤوليه كتجي وراها واحد لونغواس، هي لا ليبرتي، الحريه. الحريه فاش؟ الحريه في قرارات، الحريه في اختيارات. كمثال بشحال ديال البنات كتبغي تزوج ولا باغا تزوج امها ولا باها، ولا كيتلاقى مع شي واحد وكيعطيوها الحريه، لا ليبرتي دو شوا، وفي هذيك لا ليبرتي دو شوا ما كتاخذش لو شوا. علاش؟ لان لا ليبرتي هي سي نونغواس. حيت ولفات من صغرها كيقول لها جلسي هنا، ولا من صغرو بنت ولا ولد كيقول لها جلس هنا، غتمشي تقرا هنا، غتمشي للمدرسه الفلانيه، غتلعب مع فلان، خصك تهضر بحال هكا، تلبس بحال هكا. ما مروش الحريه. ملي غيجي يتلاقى مع الحريه، لا ليبرتي مبغاش تخرج ليا شتي. ملي غيتلاقى مع الحريه اون فاس غيولي عنده ان بروبليم. اشنو غندير انا؟ علاش عندي الحريه؟ وحاجه عميقه هي الاخرى، ونقدروا نديفلوبيو هادشي كيما بغيتو. هو لو سونس. كيل اي لو سونس كو جو فو دوني ا ما في؟ اش من اتجاه بغيت نعطينا للحياه ديالي؟ لان اغلبيه الناس ما كتقلبش على الاتجاه. واخا كيقول لي انا كنقلب على الاتجاه، وانا المهنه ديالي انني كنتلاقى مع الناس كاملين كيقلبوا على لا كوز. علاش هو وصل لهاد المرحله؟ علاش هو وصل لهاد الوزن؟ علاش تفارقت مع فلان؟ علاش فلان غدرني؟ علاش فلان كيهضر فيا؟ علاش واحد كتب لي واحد الميساج ما هوش؟ علاش حنا بحال هكا؟ ما كيقلبش على هو شنو باغي يدير. وهذا هو المشكل. ماشي عارف في المغرب، مشكل تقريبا ديال الانسانيه اننا اون شيرش توجور لا كوز، اون شيرش با لو سونس ا دوني ا نوتر في. شنو هو الاتجاه اللي بغيت تعطي لحياتك؟ فين بغيت تمشي انت؟ اشنو بغيتي دير باليوم ديالك؟ ملي كتفيق الصباح شنو بغيتي دير بهذا النهار ديالك؟ شنو بغيتي دير بالحياه ديالك؟ كاين لو سونس كو تو فا دوني. داكشي اللي وقع. وصلتي اليوم شحال في الشهر؟ 10 في نوفمبر. 10 نوفمبر يعني وصلتي ل 10 نوفمبر. ما غترجعش لو باسي. لو باسي لي باسي. il faut pas regarder trop dans le passé. c'est pas là où vous allez. يعني حنا on y va vers le futur. يعني خصك تشوف قدام شنو هو لو سونس que tu veux donner à ta vie. هادو هما لي 5 بور اكزيستونسيال. انا في العنوان كتبت لكم لانسيرتيتود، لحقاش لانسيرتيتود اللي كنعيشوها دابا، مالغري ان دابا اليوم بين البارح واليوم بانوا شي حوايج اللي ما كناش متوقعينهم. ان كاين لو فاكسان ديال الكوفيد فايزر. واحد السيده كطلب مني انني نونجستري اللايف. سي فري سورا انجستري. بانوا شي حوايج اللي ما كناش متوقعينهم، وكاينه لانسيرتيتود بارابور انعدام اليقين. والانسان ديما كيقلب على اليقين، واللي بغيتكم ترتاحوا فيها وغنبارطاجيها معكم اننا ما عندناش حاجه يقينيه، او اليقين الوحيد اللي كاين هو الموت. يعني اليوم انت راك عايش، غدا غتكون ميت، انا ولا انت ولا اكس ولا ايكغيك، انا ما كنتفايلش عليكم. ولكن اليقين الواحد اللي كاين، الحقيقه الوحيده اللي كاينه هي ان كاينه في اخر المطاف كاينه لا فينيتود، كاين الموت. وكنعيشوا دابا في هذه المده ديال الكورونا ولا لا كوفيد، كنعيشوا اننا اون انسيرتيتود، اون فولاتيليتي، ان ريسك كيما كيخليها ادريس ابركان. كاين لا فولاتيليتي ديال اي حاجه. عندك الفلوس، غدا البنك المغربي بدا يطبع الفلوس، لانفلاسيون ما بقاش عندها قيمه. كانت عندك 100 مليون غتعود عليك 80. واخا هي 100 مليون سنتيم محطوطه، ولكن القيمه ديالها ما بقاتش كتسوى والو. لو ريسك، عندك ان امبلوا غدا ما غيكونش. كنلاحظوا شركات كبرى دابا كتسرح في العمال ديالها. عندك ان امبلوا والشركه ديالك، ولكن عندك بوكو دو بوند كوموند خارجين، ولكن الريكوفرومون ما كاينش. وهذا سي ان بروبليم حتى هو. قلنا la volatilité, le risque et l'incertitude par rapport à ce que tu fais là. L'essentiel, مزيان. كاين دي جون كيكتبوا لي parfois j'adore la solitude et le calme. c'est très bien, ça fait partie de la nature. انك مزيان الا كنتي فضله يمكن وي. الكاش كتقول لك الا لا سوليتود مزيان، ولكن ما تكونش بزاف، لان لا سوليتود يعني تيفيت ترو لي بيرسون. une solitude choisie mais momentanée pas chronique. هذا هو النصيحه اللي نقدر. صوفيا كدوي لي وي سوبكونسيون. ميرسي بوكو. ميرسي ا توا لالا امين لايف. وعليكم السلام.
C'est vraiment. Barakallahu fikum, l'angoisse de peur d'être responsable dans la vie professionnelle, personnelle ou même familiale. Tu bois quoi comme tisane? 4. Le thym et le verveine, الزعتر واللويزة. لو سونس كتقول الناس سلوى يمكن المعنى تجي حسن من الاتجاه. وي المعنى او الاتجاه. انا اش كنقول الاتجاه لان انت هو المحرك، انت هو اللي غتعطي واحد الطريق للحياه ديالك فين بغيتي تمشي. هادشي اش كنقول لو سونس، المعنى او المغزى او الاتجاه، فين بغيتي تمشي، فين بغيتي دير الحياه ديالك. وردة كتقول لنا لونغواس ماليز بسيشيك اي فيزيك بور دو لانكونو. وي لونغواس هو الهلع. بارفوا لي زونغواسون يسون با ريال، انت في راسك عطيتهم بزاف الاهميه. وكاين واحد لا نوسيون اخرى انا قريت في لا بسيكاتري، واحد لا نوسيون اخرى هي ان pendant les guerres il n'y a pas d'angoisse ou il n'y a pas de maladie psychiatrique. بيزار هاد القضيه. pendant les guerres pendant في الوقت ديال الحروب ما كيكونوش الامراض النفسيه، وهادشي بيزار. كيفاش في الحرب والناس كتموت كلشي؟ لان الحرب الناس كيقلبوا على الحياه، كيقلب على يعيش، ما كيبقاش يخمم بزاف، ما كيبقاش في. نعطيو مثال، الناس اللي في اليمن كاينه الحرب والمجاعه وكلشي، واش غيفكر هو في لا ليبرتي ولا لو سونس ولا لا ريسبونسابيلتي ولا لا سوليتود لا فيني؟ غيقلب على ما ياكل ويبقى عايش صافي فقط. ولكن من بعد ملي كتسالي الحرب كنسميو بوست تروماتيك، من بعد كتبان التروما، كيبان الامراض النفسيه. وهذه كيبسطوها بواحد المعنى اخر بسيط، كيقول لك ملي البحر كيكون هايج، ما كنشوفوش القاع ديالو، ما كنشوفوش شنو الواقع فيه، ولكن ملي كيهدى عاد كنشوفو اون فوا بلو كلير. كذلك النفسيه ديال الانسان ملي كنكونوا في واحد المشاكل كبيره، بحال دابا شي سيده دازت من ان كونسير ولا طلقات، ولا مرات بظروف، ولا رجل كذلك مر بواحد الظروف اللي صعيبه. علاش قلت السيده؟ لانها كاين واحد السيده جو كوتش اللي مرات اللي اون ريميسيون، مرات بان كونسير الله يشافيها، ودابا كتحاول تريني وجو لا كومبان، ولي الشرف بانني نكون معاها، وزعما كنحس براسي اوتيل انني كندير شي حاجه لهاد الناس، لان مون بير لي مور ا كوز دو كونسير. يعني عندي واحد لا ديت اونفير هاد لا مالادي. وليموسيون طلعت شويه لان تفكرت واحد السيده عزيزه على قلبي اللي دربتها العام الاخر ديالها، كانت مات الله يرحمها. ما غنذكر السميه احتراما للعائله. المهم نرجعوا لموضوعنا. واحد اللي عنده هاد المشاكل ما غيفكرش في الامراض النفسيه، ما غيفكرش في النفس، في لو سونس، لا ليبرتي، لا ريسبونسابيلتي، لا سوليتود، كلشي غيفكر على كيفاش يتشافى، ما يفكرش في هادشي. ولكن من بعد كيبداو يطلعوا هادشي، كيبدا يطلع هادشي، وتما فين خاص لاكومبانيومون، خاص لو كوتشين. الا كانوا شي اسئله باش ما نبقاش عندي بيتي مرحبا ونقدر نجاوب، لا عندي شي جواب، واللي بغى يدخل بشي تدخل مرحبا. ازمه اقتصاديه ماليه صحيه عالميه، بصح اسماء كتبتنا أزمة اقتصادية عالمية وحتى صحية ونفسية. الأخضر كيقول لي الصراحة بزاف تحت قناة في وقت قياسي. شكرا، تبارك الله عليك. Linda, les angoisses se gèrent de différentes manières, oui. C'est le besoin de survivre la guerre qui prime exactement, oui. Vaut mieux être seul que mal accompagné. لي في ديال الجروب ديال زوم نشيطات تبارك الله. ليندا وورده راكم تدخلات جميله. ليندا كتقول لنا mieux être seul que mal accompagné. Oui, c'est vrai. Et il faut choisir. Linda, je vais développer même plus. Parfois, on croit que nos collègues ou les étudiants qui sont avec nous dans l'université ou qui sont nos amis ou nos collègues, parfois c'est non, c'est juste vous partagez beaucoup de temps ensemble, vous croyez que vous êtes amis, mais en réalité c'est une amitié qui est imposée par le cadre. هذيك الصداقه ولا هذيك الصحبه فرضها وقت العمل، وفرضها انكم كتهضروا في العمل وكتغداو انصامبل كلشي. ولكن ملي شكون هو صاحبك هو انت اللي كتختارو، كيختارك.
انت بالاختيار ديالك ما فرضاش عليكم خدمه كتلاقيكم 8 السوايع ولا فرضا شي حاجه، هذا هو الصديق ديالك. مي كتقرا انت وياه ولا خدام انت وياه، طبعا غدوزوا بزاف الوقت، ومع الوقت غتعرفوا بعضياتكم والعائلات غيتعرفوا. ولكن لو وقفت الخدمه واش غتبقاو اصدقاء ولا لا؟ انا عندي شك. هذه هي لاميتي ولا اتخ مال كومباني. بارفو كنصحابو دوك اللي خدامين معاهم، وبحكم ان خدمت واحد 17 عام انا في شركات، منهم انتي سوفت، استاكوم، فايزر اي اورانج، سي مون ديرني بولو. كنت كندوز الوقت بزاف مع دوك الناس اللي خدام معاهم 8 السوايع بوندون 5 ا 6 جور. غالب الاحيان خدمت انا 5 ايام من الاثنين حتى الجمعه. 5 جور 8 السوايع سي 40 اور. كتصحاب راسك توي امي افيك لوي، مي نو ملي كتخرج من الخدمه العلاقه كتوقف، وهذه ماشي اون اميتي، هذا اونتر بارونتيز. ورده كتقول لي بوندون لي غير ils n'ont pas le temps de penser mais après il y a les séquelles. Oui, le post-traumatique. Si survivre que ne vient primordial pendant la guerre, tu as raison. Les traumatismes, oui, on peut se sentir seul même avec les gens, c'est vrai, et c'est la pire des cas. Se sentir seul مع la famille ديالك ولا مع les amis ديالك، هذا c'est le pire sentiment، لان انت في واحد العالم وهو في واحد العالم، وهذا مشكل. Warda, tu es utile. Merci, Warda, toi aussi. Hein. Warda, toi aussi, tu es un grand modèle pour moi. Et j'aime ta positive. Et Fatih Flower, comment dépasser l'inquiétude de l'Ghurba envers la famille, surtout parents au Maroc? Écoute, Fatih, je pense, الناس كيسحبوا الغربة كاينة برا. كاين ناس في كازا اللي عايشين في كازا ولا عايشين في بني ملال ولا خريبكا ولا الرباط ولا كذا، وامو ولا باه بعيد عليها ب 200 متر وما كيشوفوش. الغربه ماشي هي انني في اوفر سايس، انني مقاطع البحر من الجهه الاخرى. يمكن تكون في المانيا وكتشوف باباك وماماك الصباح ولا العشيه وكتشوف العائله ديالك. الغربه ما بقاتش في لي ديستونس، بقات بالحراره. حيت هاد لا سوليتود اللي كنعانيو منها بزاف الناس كيعانيو منها، ولكن بقات بالحراره. اننا نعطي مثال باش مابقاش نهضر، نديكم مثال سهل وبسيط. انا خويا في فرنسا ما شفتوش، هادي شنو نقول لك، شي 4 سنين ولا 5 سنين، مي اوني تري بروش. ما كنعيطوش بعضياتنا شاك جور، ولكن ملي كنعيطوا كنهضروا بالساعات ونبارطاج دي بون مومون، كنضحكوا كنعاودوا النكات كنهضروا. و جو مو سون تري. نعطيكم ديتاي. عندي جوج خوت الله يخليهم والله يزيد في عمرهم الله يبارك، خويا في الرباط ولا اخر في نيس في اون فرانس. اللي في نيس دابا تصور داك اللي في الرباط راه تقريبا 90 كيلومتر، هذا كمثال 90 كيلومتر، ومثال حقيقي 90 كيلومتر. ما on se respecte, on passe du bon moment, ولكن on n'est pas si proche. ما كايناش بوكو دافينيتي. واخا خويا هو خويا الكبير، الاخر اللي في فرنسا حتى هو اكبر مني وكلشي، ولكن اوني تري بروش. يعني المثال راه ما بقاتش فاتي بالمسافات هذيك واحد لا في ديسبري، واحد الصوره الذهنيه ديالك على الامر. المسافه واخا تكون بعيده، لا شالور هيومان كتوصل لا شالور هيومان. نعطيكم مثال، انا ورده وليندا وورده qui sont dans mon groupe كلشي ما عمري شفتهم فيزيكمون، مي جو سون كيل اون شالور هيومان اونتر نو. يلاه ودي علاقه زعما اللي علاقه فيها كاع البيزنس، علاقه انهم مخلصين ليا ان اكومبانيومون دو 6 سيمين في لونطريمون كلشي، ولكن كتحس بان كاينه اون شالور هيومان. راه ما بقاتش في المسافات، وما بقاتش في واش كتعيط لي يوميا ولا ما كنعيطش ليك، ولا كتهضر معايا ولا كتصيفط ليا. نو سي با سا. يعني عطيتك مثال هو حقيقي، ان تقدر تكون قريب للواحد واخا المسافات بيناتكم بعاد، وتقدر تكون بعيد من الواحد واخا يكون معاك في الدار، قريب ليك كتشوفو يوميا وبعيد عليه. نعطيو مثال، كاين بعض العائلات اللي ولدو ما كيعرفش ولدو شنو كيدير ولا شنو هما لي فوكاسيون ديالو، ولا ما كيهضرش مع ولدو، ومشكل عويص جدا. ولدو سي سا بروجينيتور، خارج من عنده ديالو زعما، معيش معاه في الدار، كياكل معاه كلشي وما كيشوفوش وما كيعيش معاه. شحال من واحد كيشوف ولدو 3 دقائق في النهار 4، يلا كيشوفو كيتلاقى معاه، هو غادي للحمام، الاخر غادي لاكويزين، كل كيتغدى بوحدو، كل شاد بورطابل في جهته، كل مكونيكتي في واحد الشيء، يبارطاج غيان. كيفاش غتكون هاد العلاقه؟ يعني فاتي انا ما كنتحكمش في كيفاش كتشوفي الامور، ولكن كنعطيك وجهه النظر ديالي لعل وعسى تسالي هاد اللايف فاتي. وديك العائله اللي بعيده عليك تسجل التليفون فهموا راه هاد اللايف وتعيطي لهم تقول لهم فوالا توحشتكم وكومون سا سباس، والمغرب واش كاين البرد ولا ما كاينش. دير داك لو ديالوج ديال لو بغي دو كلاص
ايس بريكر باش تهرسي ديك البروده وتدوي معاهم في مواضيع كي دايرين، كي سمعت ان الفاكسان ديال الشينوا غيجي عندكم، واش غتعاودوا كاع الشينوا، وهضري وضحكيو وعيشي معاهم واحد لو مومون. ودابا مع وسائل التواصل الاجتماعي انت دابا في الغربه وانا في المغرب كنهضروا وكتشوفيني. سي جمال ميرسي انفينيمون. سي جمال ميرسي خويا، مرحبا. كاين شي تمرين باش نتفاداو هذا الخوف من غدا؟ مزيان. كاين واحد التمرين ساهل سناء، كاين واحد التمرين ساهل. غتشدي راسك بحال هكا، غتقيسي راسك، غتقولي انا بصحه جيده. بعدا لو فيزيك ها هو لي لا، جو سوي اون بلان سونتي فيزيكمون، انني كنتنفس، انني عندي من ناكل. شوف سناء، لوما في نظري في المغرب، في كندا، في الشينوا، في زيمبابوي، في افريقيا الجنوبيه، عنده لي ميم بوزوا، عنده لي ميم بوزوا، عنده الاحتياجات ديالو بحال هاد الاحتياجات بحال. يعني خصو واحد السقف فين يكون مغطي سخون محمي، وخصو الماكله، وخصو يتنفس. التنفس هو الاول. هادو بحال نقول 3 الحوايج المهمين هادو باش مينيموم باش تعيش. غالب الاحيان مادامتي معايا في هذا التواصل هادو عندك انت دابا اللي كتعطي الاهميه لاشياء اخرى. بحالاش كتعطي اهميه فلان قال لي، فلانه ما دواتش معايا، انا مالي ما مزوجش، انا مالي بوحدي، انا كنبدا نعطي الاهميه وكنكبر بعض الحوايج. انا ما كنحكمش واش دوك الحوايج مهمين ولا مهمين، انا ماشي الدور ديالي، ولكن كنعطيك وجهه نظر. انا ما عنديش الطوموبيله الفلانيه. انا الدراري اللي كانوا كيقراو معايا في الباك، واحد فيهم راه عاد بي دي جي، وانا يلاه كنشد 12000 درهم. يعني كنبدا نعطي كنعطي واحد الفوكس بزاف د الحوايج. وراكم عارفين اي حاجه كنعطيوها الفوكس كنكبروا عليها الشوفه مزيان، كنعطيو الشوفه كتكبر في عينينا. مثال هاد الستيلو الحجم ديالو هو هذا، وهذا ستابيلو، هذا ستيلو ستابيلو، باش الا قربتو لعيني ركزت عليه غيكبر. كذلك حنا في الحياه اليوميه ديالنا اي حاجه كنركزوا عليها كتكبر. ركزتي على الاحتياج وعلى النقص غيكبر الاحتياج والنقص. ركزتي على الوفره والثراء والغنى غيكبر. نعود، اي حاجه كنركزوا عليها كتكبر وكنعطيوها اهميه. ركزتي على الشكر والامتنان والراحه النفسيه والمتعه غتلقاي المتعه. ركزتي على الوفره غتلقاي الوفره. ركزتي على الثراء غتلقاي الثراء. ركزتي على النقص والاحتياج والمعاناه غتلقاي المعاناه. الا عطيت، حنا كاملين فينا هاد لي زونغواس، هاد المخاوف، وهي اكثر من مخاوف، هاد الهلع اللي فينا، لا فينيتود، الفناء والوحدانيه والمسؤوليه والحريه والمعنى او المغزى او الاتجاه، كاع هادو فينا. ولكن علاش كنركز انا امون افي سناء في رايي؟ غنركز على اشنو عندي بعدا، اشنو عندي الرضا والامتنان، اشنو عندي انا اليوم. ولا بدا سنة عندك بزاف الحوايج ما كنعرفكش شخصيا، واتشرف بمعرفتك ان شاء الله. كاملين انا كنتشرف بمعرفتكم. اللي تلاقى معايا نيزيتي با، جي عندي راه خوك، راه زعما عادي، راه كيما كتشوفني دابا غتشوفني الصراحه انت في لا رياليتي. زعما ان شاء الله ما تكونش اون ديفيرونس، وما غتكونش زعما ما كنديرش اون كاسكيت هنا كنجي مثل. انا طريق هو طريق، الله يخلي نفس باغتنا خلوها الصباغه دوريجين. ما كنعرفك، ولكن بغيت نعرفك من بعد. ركزي على الامور اللي عندك، ولا بدا عندك بزاف الحوايج، وفين ما لقيتي راسك عندك مخاوف رجعي لا لوجيك. ما خدي اللوغوس اي نون با لو باتوس. لو باتوس هو ليموسيون اون لاتان، لوغوس هو لا لوجيك. خدي الامور العقلانيه. علاش انا كاين مخلوعه من القضيه؟ علاش انا خايف؟ لا فينيتود، الفناء، هذه امر حتمي عندي عند اي واحد. كنبداو وكنساليو حنا في واحد الرحله. الحياه عباره على واحد الخط ديال الطريق ديال القطار، وهذيك الطريق ديال القطار، هذاك القطار هو الحياه غاديه، وديك السكه ديالو هو الخط الزمني. وداك القطار انت كطلعي في واحد المحطه، بحال دابا انا طلعت في واحد المحطه اللي هي 1976 الوقت فين تزاديت. دابا انا مشيت واحد 44 كيلومتر ولا 44 محطه وانا باقي غادي. واحد النهار غنوصل يمكن جو دي نامبورت كوا، كنقول 80، غنوصل لمحطه 80 غننزل، وغيطلع واحد اخر،
وبارفوا انا في ديك الطريق في ديك 44 طلعوا معايا ولادي والزوجه ديالي، وكانت معايا الام ديالي، والاب ديالي كان هبط في واحد المحطه قبل ملي كانت انا عندي 13 عام. المحطه 13 ملي بديت انا من الصفر دوز معايا 13 عام، هو نزل في 13 وانا كملت دابا 44. كنتمنى ان الا كان الخير في الحياه ديالي نكمل، وكان داخل في المسيره ديالي غنكمل وغنزل في واحد المحطه، ولكن في هذه المحطه انا هذه غنستمتع براسي بهذاك الطريق، هذاك لو شومان اللي كندير، وكنستمتع مع العائله ديالي ومع دوك الوليدات ديالي. رايتها ما تجي لك لا فينيتود اللي انا عارفها حتميه، وماشي كنحاربها، ولكن غنقول لك كنحاربها اوترومون، انني كل يوم يوم مهم. كيفاش؟ كل يوم ما خصوش يضيع، لان ما غنعيشوش بزاف. يعني كل محطه خصني نعيش ما حسن نمشي راكب في داك التران وانا فرحان وانا ناشط وانا غادي عارف راسي غنوصل لواحد النقطه وغنزل، ولا نمشي وانا غادي غضبان ندير بحال هكا وغضبان وكنشوف فيهم ما حاملوش كلشي. انا فضلت انني نمشي نكون منشارح كيما دابا انا ضحك معكم وكنشرب هاد لاتيزان وغادي منشارحين، واللي ما عجبو الحال ما يعجبوش كاع، حنا مالنا اش غيوقع كاع. واللي دار لنا شي كوبا الله يهديه والله يغفر ليه، وحنا ماشي مشكل عندنا زعما شي، هذا هو اليوم. واللي دار معنا شي حوايج زوينين غنشكرو، واللي ما دارنا شي حاجه خايبه نقول ليه يسمح لنا، واللي درنا ليه شي حاجه خايبه وضراتو كلشي كنقول ليه المغفره وسمح لي زعما لا غلط في حقك، وحتى كنغلطوا حنا غاديين وانا غادي كنتعلم، وهذا هو الطريق ديالي. انا غادي في ديك المحطه وغادي تنوصل للمحطه النهائيه، ركبت في واحد المحطه وغنوصل لواحد المحطه. لا سوليتود واحد الوقت تكون داك لو فاغون، نعطيو ما كنتش موجد هذا المثال ولكن طاح لي في بالي. الوحدانيه واحد الوقت تكون في واحد لو فاغون كاين بوحدك، تما ديك الوحدانيه خصك تقبلها انك غادي في داك الطريق في داك لو شومان ديالك في حياتك غادي بوحدك وكتقبلها. المسؤوليه كتقبل المسؤوليه ديال حياتك، لان انت اللي اختاريتي تكون في هذه الحياه الدنيا، حيت يمكن حنا اللي اختارينا نمارسوا هذه التجربه الانسانيه، لان كنا ارواح وانفس ولبسنا هذا اللباس الجسمي وكل شيء باش نعيشوا هذه التجربه الانسانيه، ومن بعد غتموت وغتبقى الروح حيه. هذا هو المفهوم ديالي انا ديال كيفاش كنشوف لودولا. كنا ارواح لبسنا هذا اللباس الجسم بهذا الشكل وهذا باش نعيش واحد التجربه على كوكب الارض بهذا التنفس بهذه الامور بهذه القواعد ديال الحياه، وغنعيشوا لواحد الطرف هذا الجسد غيموت والروح غتمشي عند خالقها. لا ريسبونسابيلتي مسؤوليه، والحريه ديال انني في ذاك لو فاغون نقدر نمشي نتلاقى مع ناس اخرين، نقدر نكون عندي اختيارات في انني كل شيء. ولو سونس انا عارف راسي شنو غندير في من هذه المده ديال 76 يعني 24 2000 نقولوا حتى 2050 ولا 2050. انا في 2050 هذا لو سونس غيكون طريق هالو سونس اللي كان غادي به في حياته، كان غادي بلو بارطاج، كان غادي بلا ليبرتي، كان غادي بلابرونتيساج، نعز ليه لابرونتيساج، كان غادي بلا سامبليسيتي. هادو parmi les valeurs le travail عز ليا اون فالور اللي عزيز عليا حتى هي لي parmi mes valeurs le travail, la simplicité, la disponibilité, le partage, l'apprentissage. كاع هاد الحوايج انا كيعجبوني وكيغديوني، فيهم الرياضه فيهم الموسيقى فيهم بزاف الحوايج. Yasmine, dans cette crise de Covid-18 ou le 19, je pense, j'ai constaté que les relations sont aussi nécessaires pour le psychique. Oui, on a besoin de relations sincères, sans intérêt. La solitude, c'est un sentiment avant qu'il soit un réel vécu. Ça se passe dans la tête, je crois. Oui, c'est vrai, ça se passe dans la tête. Oui. Warda, pour ma part, j'ai été choisi comme coach. On passe avec le team plusieurs. Développe Warda, il y a toujours plusieurs heures ensemble et je te remercie. Oui, Warda, moi aussi je te remercie. On passe des bons moments ensemble. Linda, l'amitié, c'est une grande responsabilité. Warda, et nous resterons amis, Inch'Allah, ça me fera grand plaisir. Positive mind, être immigré dans un pays qui n'est pas le tien est très dur. Oui, et le plus dur, c'est être immigré dans son propre pays. Positive mindset. Être étranger dans son propre pays, c'est un sentiment les واعر بزاف. هو
positive mindset, d'ailleurs, le nom, le pseudonyme ديالك, ça révèle beaucoup de choses. Et il faut être ami avec soi-même et il faut pas être étranger à soi-même. Il faut être عارف راسك شنو باغي, فين غادي, شنو كدير, والحياة ديالك ما يكونش فيها الفراغ. ماشي غنقول لك خاص ولا يلفو ولا تدوا ولا كلشي, ولكن الحياة ديالك ما يكونش فيها الفراغ, وتكون فيها يكون فيها واحد الاوقات ديال الراحه, اوقات ديال المتعه. ما عرفتش اش من دوله فيها انت, ولكن فين ما كنتي كلشي قريب وكلشي بعيد او ميم طون. هذه هي لا بارتيكولاريتي ديال هذه الحياه ديال 2020 ولا هذه الالفيه الثالثه, ان كلشي قريب وكلشي بعيد, وانت اللي كتختار وانت اللي كدير لي كورسور واش غتكسيري ولا غتنقص ولا كلشي. انت اللي غتختار شنو بغيتي وشنو بغيتي تشوف. انت فضلتي انك تشوف طريق المليح في هذه اللحظه هذه, كيما واحد غيفضل يشوف واحد شي حاجه اخرى في هذه اللحظه هذه. يعني انت اللي عندك القرار, عندك لا ريسبونسابيلتي وعندك الحريه, عندك المسؤوليه والحريه باش تختار شنو بغيتي تشوف وعلاش بغيتي تركز وفين بغيتي تمشي. كل واحد عندنا حريه التعبير وحريه الاختيار. حريه الاختيار في داكشي اللي بغينا حنا, في حريه الاختيار زعما الصراحه. حتى واحد ما فرض عليكم دابا باش تكونوا معايا, وحتى انا حتى واحد ما فرض عليا باش نكون معكم, ولكن كاين واحد لي شونج. واخا ما كاين شي تفاعلات, كاين الناس كيتفاعلوا بحالك انت وبحال ورده وكلشي, كاين الناس كيتفاعلوا اقل, ولكن حنا اختارينا ندوزوا هاد اللحظات من وقتنا اللي هو مهم, وقتكم مهم ايضا, باش ندوزوها مع بعضياتنا. يعني كاينه لا بروكسيميتي, يعني انت اللي كتختار. سي دور وي, كاينه العنصريه, كاين البرد, كاين ماشي بلادك ماشي كذا, ولكن سي ان شوا. يعني اي واحد يمكن كان اختيار ديالك ولا ما كانش اختيار ديالك, يعني ما بقى عندك ما دير الا ما كانش اختيار ديالك, بلا ما تعمر راسك بهذا الشيء. يعني كتصبر ستلقى اختيار اخر. مي غالب الاحيان كيكون اختيار ديال الناس انهم يعيشوا في الغربه, لان كاين ديزافونتاج, كاين حقوق, كاين بزاف د الحوايج. وكاين اختيار كما انه نختار انا نبقى في المغرب بوغ لو مومون, نختار نبقى في المغرب, كنقول الدور ديالي هنا في بلادي ونختار هنا. ولكن كاين بزاف د الحوايج اللي ما عاجبينيش, ولكن ما كنعمرش بهم راسي بزاف, وغادي مع الوقت غادي نعطيك مثال بسيط جدا. كما كتعرفوا ولدي عبد الله الي اون بروميير اني دو بكالوريا ليسي, يعني من هنا العامين غتكون عنده البكالوريا ان شاء الله. هذه دابا بدات كدير لي واحد لونغواس, اشنو غيدير من بعد الباك. انا تهز الهم, واخا كنقول راه باقا عامين ما عندي مشكل, زعما من هاد العامين غيبانوا بزاف د الحوايج, ولكن كيبان ليا ان الا بغى يمشي لبرا خصو بوكو دو مويان. فعلا واش نقدر ندير, عندي دوك لي مويان ولا ما عنديش, هذا مون بروبليم, مون تشالنج. ولكن واش يمشي لبرا ولا ما يمشيش, كيبان ليا اللي كيبان ليا, وانا هادشي غنقولو في العلن وغنقولو هادشي غنسجلو في يوتيوب, ان الدوله المغربيه ما دارت والو للناس للتعليم. لا, التعليم ما دارش والو, لان هذا مشكل عويص. ما دارش والو, يعني ابخي الباك ما كاينش شي حاجه, ما كاين والو, زعما موني ليفغي نو ميم. واحد غيقول لي, كنتلاقى مع اصدقاء اللي كيقريو ولادهم في دي زيكول دو ميسيون, كيقري ب 4000 درهم, يعني 400 اورو باغ موا حتى ل 600 اورو باغ موا كيقريو. هذا سي ان انفستيسمون جلوبال, ومسكين ملي يولو غيشد الباك خصو يصيفطو لبرا. لافونتاج عنده ان باك انترناسيونال, يعني يقدر يمشي به لفرنسا وكلشي, ولكن ملي يمشي برا خصو يكري ليه وكلشي. هنا كيبان لك ان الا قلتي لي انا سي دور ديتر ا ليترونجي, غنقول لك سي دور دافوار دي زونفون ماروك. يلا وغنشوفها من هاد الناحيه. انا بحال الساعه ما هذا سا مو ستريس با ترو, وكنقول لي فا فير سون شومان كوم جي في مون شومان. هذا من جهه, وموكلين على الله, كنتوكلوا على الله وجافونس بشويه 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 بشويه. جيسي دلوتيي, نعطيه دي زوتي ونعطيه مفاتيح السوار, داكشي اللي كنفهم فيه وكنعرف فيه, وحتى هو غيدير سون شومان. زعما ما كاين حتى مشكل وغاديين. مي راه فين ما مشيتي كاين الصعوبات وكاين الفرص. Nadia, bonsoir Tariq, je viens de me connecter. Nadia, marhaba bik. Le sujet c'est les angoisses existentielles. On a parlé des finitude, solitude, responsabilité, liberté ou le sens. وهذا الموضوع اللي جبدناه على l'incertitude. Warda, tu nous as manqué aujourd'hui. Oui, c'est vrai. Positive mindset. كتبنا سميتك positive mindset باش نقولوا السميه c'est quoi. Il y a toujours des manquements quand on est à l'étranger, dépaysement est très dur. Oui, c'est vrai.
Fatih, واخا هكاك ça reste trop dur الغربة surtout quand on est très sensible. C'est vrai أنا معاك. الغربة صعيبة، كاين العنصرية، كاين بزاف د الحوايج اللي ما كاينينش هنا، ولكن فاتي راكي جاوبتي راسك. on est trop sensible يعني trop سي بلوس حيدي ديك trop، خلي المره الجايه كنت فيها اوني سونسيبل، ولا كنتي ترو سونسيبل غتدخلي للمغرب وغتكوني ترو سونسيبل غتمحلي حتى هنا. Les structures psychologiques est différente d'une personne à une autre, oui, c'est vrai. Les structures psychologiques, ça vient de... Une partie, ça vient de la génétique. داكشي اللي عطاك باباك وماماك اللي دوزو ليك، لان صيفط دي تريت كاركتير جايين في الجينات ديالك. وكاينه ليبيجينيتيك. ليبيجينيتيك داكشي اللي تعلمتي المدرسه اللي قريتي وكلشي، بحال نقولوا الوراثه، الطبيعه علاش طبعتي، الطبيعه اللي طبعتي عليها وفين كبرتي وشنو كذا. وكاين واحد الطرف اللي مهم هو الاخر، هو الاراده. اي واحد فيه ثلاثه الحوايج اللي هما، نعزل عليا هاد الالوانات، هذاك الشيء ديال الدراري الصغار كنقرا بالالوان. غنقولوا الوراثه، لا جينيتيك، ليبيجينيتيك، والاراده، لا فولونتي. هنا الوراثه كاين الناس اللي عندهم الزهر تلاقاو با وما كانوا ستابل بسيكولوجيكمون، ما دوزوش لهم امراض وما دوزوش لهم بزاف الحوايج، كانوا سوليد نفسانيا. طبيعه كبر في واحد العائله مقاده، ما كانش فيها طلاق، ما كانش فيها مشاكل، قرا في مدارس زوينه، ما حش بالحرمان وكل شيء. ومالغا الناس بحال ديال الناس كيكونوا دوزوا في المعاناه في الصغر ديالهم، كيكونوا اقوياء جدا وعندهم صحه نفسيه جيده، بحال اللي تي كونفرونتي او بكتيريا وفيروس، طلعت ليمونيتي مزيان. داك اللي كان في لو كوكون فاميليال وعازلينو طالك ودير ليه الريحه وكذا، طلع في خاجيل باباه اللي شداتو كتجلسوا الارض. وكتبقى الاراده، وهذا هو العدل الالهي، العداله الالهيه، ان كل واحد فينا عنده واحد الاراده اللي خصو يفعلها. هذيك الاراده هي اللي عندها علاقه مايند سيت، بوزيتيف مايند سيت، لي جود فايبس. كيسكو تو فو فير دو تا جورني، اشنو هما الحوايج اللي بغيت تعطيهم اهميه وشنو اللي مبغيتش. الاراده ديالك كتحكم بزاف في الحوايج، والاراده كتغير لك ميم الطبيعه. ما تقدرش تغير لك الوراثه ولا ليريديتي ولا لا جينيتيك، ولكن تغير لك ليبيجينيتيك وتغير لك حياتك. لان راك الا وصلت ل 18 عام راه صافي، راه عندك المسؤوليه والحريه ديال الاختيار دير اللي بغيتي. Pour ma part, le gîte est découvert, et alhamdoulilah, donne un sens à la vie et pratiquer la vie simplement. Tu as tout dit, pratiquer la vie simplement. C'est طريقة نعمل 51 ساعة ندير بعد الحمد لله. ملي كنت في صلاتي الطاقة ديالي كلها ما كنتش كنعرف الراحة، الحمد لله ما قصتني والو. دابا مبقيتش من حتى حال نقرا حتى كيف نمشي وقراءة القرآن. ما شاء الله عليك، الله يحفظك. نسألك الدعاء أسماء. Le mental peut nous rendre fous si on le gère mal. Écoute, ماشي لو مونطال، نقدروا نقولوا النفس اللي تبعتيها، النفس والهوى يقدر خاصك انت اللي كتحكم فيه. مثال، هذه من الدراسه ديالي ديال لي تروبل بسيكاتريك، كيقول لك في كل واحد فينا كاينين ثلاثه لي بيرسون. كاين الولد يعني لونفون اللي باغي يلعب، وكاين الحذر لو فيجيلون، هذاك لونفون il veut toujours jouer، وكاين jouer، وكاين لو فيجيلون، وكاين لادولت ولا لو كوتش. في كل شخص فينا كاينين ثلاثه د الناس. واحد الولد باغي غير يلعب، ما باغي يدير والو، اوكين ديسيبلين، لو جو، نعس وقت ما بغيت، نتفرج في نتفليكس 12 ساعه، ما نديرش الرياضه وكلشي. كاين لو فيجيلون اللي كيقول لي رد بالك، خصك تنجح في الباك، خصك دير هاد القضيه، خصك تجمع الفلوس كلشي. وكاين داك لو كوتش، ماشي لو كوتش كوم مو جو سوي كوتش، نو، لو كوتش هو اللي شاد بحال عنده عاود ديال الولد وعاود ديال الفيجيلون، هو اللي سيقهم، هو اللي كيعطي البوفوار لهذا وكيعطي البوفوار لهذا، وغادي بهم كيسوقهم. وخاص كل واحد ما يفوت الاخر، يعني خاص تو دو تروفي ليكيليبر اونتر هاد لي 3.
l'enfant, l'adulte vigilant et le coach. Le coach, c'est l'adulte responsable, اللي عارف فين غادي اللي كيعطي le sens كلشي. L'enfant, il est toujours indiscipliné, l'anarchie, aucune responsabilité. Le vigilant, c'est trop de responsabilités, trop de structures, trop de normes, trop de règles. Ou le coach, هو qui trouve l'équilibre. Le coach هو اللي طالع فوق داك الكوتشي، حنا في المراكش يقول لك الكوتشي، هو اللي طالع وكيكوتشي فيهم بجوج. يعني انت اللي راكب وشاد الجام ديال هذا وهذا باش حتى واحد ما يهرب بيك. بحال هذا اللي هرب بيك غتهرس، وهذا اللي هرب بيك غتمشي في كاع لي ستونس. يعني انت خصك تلقى التعادل، وهنا فين غتلقى الحياة ديالك. جيسبيغ ان الميساج وصل. على سلوى اللي قالت لنا لو مونطال. عرفتي كاين بزاف لي كومونتير سمحوا لي راه ما غنقراهاش وحدين. ناديه ميرسي بوكو. لو ليفر دي كارتولي لو مومون بريزون، وي قريتو شحال هادي، سي تري انتريسون. كارتولي لو مومون بريزون. عمر الصديقه ديالنا كتقول لك انا قد ما كنت اجتماعيه وليت اعشق الوحده، ممكن بسبب الصدمات، ولكن الحمد لله. عمر اللي كيوقع لي بحال هكا كيكون تري سونسيبل. انا ما كنعرفكش بيرسونيلمون، ما كنعرف سعاد اللي قريبه ليك، ولكن ما كنعرفكش بيرسونيلمون، ولكن اللي كيوقعوا لي الصدمات كيكون تري سونسيبل، وكيكون التوقعات ديالو طالعين بزاف. التوقعات ديالو في الاخر، هو توقع بزاف من نفسك وما توقعش بزاف من الاخر. هذه هي القاعده. توقع بزاف من نفسك انت، الانتظارات والتوقعات يكونوا فيك بزاف شنو بغيتي دير، والاخر حتى هو الله يكون في عونه، عنده مشاكل وعنده بنادم معطوب، بنادم عامر مشاكل وعامر كذا. ما توقعش بزاف منه، ولا خذ منه داكشي اللي بغيتي انت. انا كاين شي ناس كناخذ منهم الخدمه، كتلاقيني بك على الخدمه، اكثر من هكذا ما كنتلاقاش بك. كاين اصدقاء ديالي كتلاقيني بهم الرياضه، كاين اصدقاء ديالي كتلاقيني بهم التغذيه، وماشي التغذيه كنقريهم ولا كيقريوني، هما اساتذه ديال التغذيه وكنهضروا في مواضيع ديال التغذيه. كاين اللي كنديفلوبي معاه، يعني انت اللي كتحط الميزان فين بغيت تحطه، واش تقوي ولا ما تقويش. اما تدخل بالعواطف ديالك، بالشعور ديالك، بحياتك كامله، وتدخل وتونجاجا في علاقات، هذاك اللي قدامك ما عرفتيش مسكين شنو هاز ولا شنو عنده. سناء كتقول لي لو سبور، وي توحشناك سناء، خصك ترجعي دير معنا السبور. طارق كيبيع يشري دابا، بغا يدخل الفلوس ديال سناء. يا سلام الكونفينمون، اجي دخلي معاك، تبقاي ديري تبقاي تدوري بوحدك تما، اجي دخل لي جروب. كتقول لي ديفلوب لا ريسبونسابيلتي. لا ريسبونسابيلتي المسؤوليه، ما نقول لك غنديفلوبي رابيدمون سلوى باش نجاوبك، ونجاوب بالعربيه، نجاوبك ونفسرها. لا ريسبونسابيلتي سي لا ريسبونسابيلتي ديال قدامها واحد دو بوين شرحيها شوازير سي رونونسي. شوازير ملي كتختار كتخلى، او السلف كيقول لك في التخلي تجلي، انك كتخلى على بزاف د الحوايج كتجلاو لك بزاف د الحوايج. ملي شوازير سي رونونسي سي سا لا ريسبونسابيلتي. علاش الناس بزاف ما كيمشوش لا ريسبونسابيلتي؟ لان ملي كيشد في شي حاجه خصو يطلق من حاجه اخرى، ما يمكنش يبقى شاد جوج د الحوايج ولا ثلاثه. يعني ريسبونسابل تو شوازي اون كونسيونس، بوعي، وليطا دو كونسيونس سا سو ديفلوب. كنخدموا عليها، راه ما كتجيش بحال هكا كطيح من السماء، ولا راه سا برون انورميمون طون. سي ان طرافاي دانتروسبكسيون من الداخل ديالك. يعني لا ريسبونسابيلتي كنعود عارف راسي لو واي، علاش كندير هادشي، كيفين غادي، اشنو بغيت ندير، وهذه هي لا ريسبونسابيلتي. ومستعد انك تجاوب على اي حاجه اللي c'est dur d'être loin. Oui, Fatih, c'est vraiment c'est dur, oui. Positive Mind, c'est toujours un plaisir de vous écouter. C'est Tariq, barakallahu fika. Positive Mind, كتبنا سميتك باش نعرفوا. Positive Mind, c'est qui le nom derrière. حميد يعقوبي، تعليم الصحة سنوات الدولة لم تبذل أي مجهود، وهي كتخلص دابا. كيقول لك حميد، غنقول لك واحد لا فراز. Les problèmes dont on s'en occupe pas finissent par s'occuper de nous. المشاكل اللي ما كنديوش فيها كيديوها فينا هما في الاخر. خليهم المشاكل اللي ما داوش فيهم دابا هما كيخلصوا. عتيقه كتقول لنا depuis que j'ai fait un travail sur moi je me sens bien et j'ai donné un sens. تبارك الله عليك عتيقه، جو سي سا. ورده
de filandrie. Plus fondamentalement, derrière le manque de temps, on retrouve cette angoisse existentielle qu'on cherche à dissimuler. On est débordé parce que c'est un moyen pour ne pas réfléchir, pour ne pas se peut. Mais j'ai compris. C'est vrai, on est toujours débordé pour ne pas penser. Ah, positif, Jed. Enchanté à Jed. Marhaba bik. Comment se débarrasser de notre peur de la pauvreté, Khadija? Ah, سؤال خطير هذا. Pour poser les bonnes questions. Warda كتقول لك pour poser les bonnes questions. Oui, tu as raison, Warda. Il faut être conscient pour poser les bonnes questions et conscient, c'est-à-dire prenez votre temps. Prenez votre temps. ما تبقاش débordé. وقف. Calme-toi. Calme-toi. Relax. Calme-toi. Prends le temps. قول انا عندي 40 عام باقي لي غنعيش، شنو بغيت ندير في هاد 40 عام؟ كيسكو جو فيغ؟ فين غادي؟ كوم نرجعوا للسؤال ديال خديجه، كيفاش راه سمحوا لي راه كنجاوب بالعربيه لان هادشي غنسجلو كنقطعو كنحطو في يوتيوب، وبزاف د التعليقات كيجيو حنا مغاربه وحنا مسلمين وعلاش كتهضر بالفرنسيه وبلا بلا بلا، كيبداو يشدوا لك في ديك ويل للمصلين. من داكشي اش غنهضر بالعربيه. الا ركزت خديجه على الحرمان وعلى الفقر غنكون فقير، حيت بزاف الناس عندهم فلوس، وانا شفتو في التجربه ديالي. حيت في الاول انا كنت محاسب، ما كنتش كوتش، كنت محاسب، كنت كنعرف الناس عندهم فلوس بزاف ولكن كيعيشوا عقليه او الفكر ديال الفقير. ملي كتشوف لو كونت ديالو اقسم بالله كتخلع فريمون. انا في التسعينات كنت كنشوف دي كونت بونكير ديال دي جون دي مليون درهم، ماشي د سنتيم. 1 مليون درهم راه هو 100 مليون سنتيم. 1 مليون درهم سي 100 000 euros. Ils ont 300 000 euros, 400 000 euros, 500 000 euros stockés dans la banque. Même pas bloqués, même pas d'intérêt, rien. Mais ils se comportent comme quelqu'un qui est pauvre, vraiment pauvre. كتقول واو، عقلية الفقير سي عقلية الفقير. كاين الناس اللي الحمد لله كيعيش نهار بنهار وعيش سعيد. وهذه كتأدي بيا مزيان خديجة، فكرتيني في واحد القضية انا كتبتها كاع هنا باش ما ننساهاش. برافو عليك خديجه، ونتمنى انك العقليه ديال الفقر ما تبقيش تفكري بالفقر، فكري بالغنى وغيجيك الغنى. اقسم بالله فكري بالغنى، لان الله الغني المغني، الله المعطي. كاين المانع لان اي حاجه عندها ضدها، ولكن المانع في بعض الحالات ومو منع عنك الا ليعطيك. ولكن فكري بعقليه الغني. راك انت غنيه، راه كل يوم ولا بد عندك شي حاجه علاش غتحمدي الله وتشكريه. تحمدي الله ولا سبيريتواليتي ديالو، ولا تحمدي الطبيعه، ولا تحمدي راسك، ولا تشكري راسك. يعني بزاف عندنا د الحوايج. شنو هو الثمن ديال عينك؟ شنو هو الثمن ديال الصحه ديالك؟ شنو هو الثمن ديال انك تمشي للطواليت بوحدك؟ شنو هو الثمن ديال انك تنفس بلا اسيستونس ريسبيراتوار، بلا فونطولين؟ مالكا الناس اللي عندهم الفونطولين الله يشافيهم ويحيدوا على الحليب والحبوب يقعدوا يشربوا العصير ديال الحامض في الصباح، غينقص دوك المشاكل اللي عندهم ديال اللوغال. هذا موضوع اخر اللي بغيت نهضر فيه وكنت خصني نهضر فيه اليوم، هو ان الله يخليكم هذا نداء لهاد الناس اللي معانا وكل شيء. اشتي ماروكان سورتو بور لي جون كي سون او ماروك. انا كنطلب منكم، ماشي من عندي انا، ما كنبيع والو، انا ما كنبيع حتى حاجه. ملي تشوف شي واحد مغربي شريو من عند المغاربه، حيت كاين واحد الازمه اقتصاديه وماليه بزاف الناس كتعاني. هذه فرصه. وحتى الناس اللي في فرنسا تعاونوا مع بعضياتكم، تعاونوا مع الناس اللي قراب ليكم، واخا تقول لي ما كايناش لا كاليتي، واخا المهم تعاونوا مع بعضياتكم، لان الناس كتمر بواحد الازمه اللي خطيره جدا. واش كنقولها من القلب ديالي وكنامن به، اقسم بالله الا كنامن به، لان الناس كتمر بواحد الازمه خطيره. الناس ما عندهاش يعني اشتي ماروكان. شريو من عند خوتكم المغاربه وتعاونوا وما بقاوش نتشطروا بزاف. كنشوف انا في الاسواق المراه كتمشي تشحف مول البطاطا على 10 ريال. زعما واش انت واعره على 10 ريال والسيده شاريه بورطابل ب 7000 درهم ومضمه ب 12 مليون، مضمه ديال الذهب ب 12 مليون، وكتشطر كتشحف مول الحامض على ولا مول البطاطا على 10 ريال. نو صافي 10 ريال اللهم يسر، حكي ولفات انك كتشطر.
هو مسكين تا هو محتاج، كيبقى يتشطر معاه كلشي. وتجي تشطر معايا انا وغتشوف شنو غنقول لها، نقول لها الثمن ما بغاش ديكاج، ما عندي ما ندير بك. ماشي انا حق قبيح، ولكن صافي حيت ولفوا كيتشطروا. غتقول لها 400 ريال، 400 ريال غتقول لك قل، غتقول لها 200 درهم كتقول لك قل، غتقول لها 10 درهم غتقول لك قل. لان الطبيعه ديال بنادم مولف انه كيتشطر، وولف ماشي وين وين، رابح رابح. كاين بزاف الناس غيقول لي تا هما ما كيخدموش مزيان، ما كيخدمش مزيان شغلو. كاين لو كارما، كدور بومرونغ، الحاجه كدور وكترجع ليه في وجهه. سيكون هاني قول بك، راه غيجيب الله اللي قول بو غيتقول في حياته. ما تبقاوش نخمو بهاد حنا وين وين، خصنا نكون رابح هو رابح، و دي غولاسيون دابيزمون ديال الراحه وديال اون افونس اونصومبل. لذلك اشتي ماروكا. علاش؟ لان بزاف الحريفيه لي تكنيسيان الخدامه كيعانيو في صمت، كيعانيو في صمت وما عندهمش. اللي يقدر يعاون شي واحد يعاونو. انا ما كنقولش لكم عطيو الزكاه، ولا انا ماشي الدور ديالي، انا ماشي فقيه ولا باش نقول لكم، ولكن قد ما قدرنا نعاونو قد ما غنمشيو اونصومبل. اللي عنده شويه يعاون بشويه، اللي عنده حوايج زايدين عنده في البلاكار ديالو يعطيهم. ما بغيتيش تعطيهم حتى واحد، ديرهم في واحد الصاك زوين وخرجهم حطهم قدام الباب، ولا حدا ديك لو باك دو بوبيل في واحد الصاك مزيان. كلشي حطهم اللي دايز وانتريسي راه يهزهم، راه غيفيدوه. يعني نبقاو نعطيو نتعلموا، والعطاء كيحيد الفقر. هذا هو الميساج اللي بغيت نوصله، وهذا ميساج ما عندي انا فيه حتى حاجه، ما كنجمع الحوايج لا والو. Gigi, Ben, salam. Comment dépasser les angoisses qui persistent après une relation toxique proche, peur de revivre la même chose. Mais le cadre, Gigi, tu veux rentrer dans une nouvelle relation, là tu veux rencontrer quelqu'un, ou là tu mets le cadre. Qu'est-ce que je veux de toi? Comment je vois les choses au coucher, mettez le cadre. Parfois là on met pas le cadre, هذا هو اللي كيدير لنا المشكل. انا كندخلو التوقعات ديالك بارابور لوطخ كيكونوا كبار، هو التوقعات ديالو ما عرفناهمش شنو هما، ما عندكيش اون بول دو كريستال. اللهم تي مي لو كادر. انا غندخل على العلاقه على هادي وهادي وهادي، واشنو باغا في هادشي. نكونوا كلارينات مع راسنا، داكشي كلارينات. انا مع راسي كلارينات، داك اللي قدامي غنقول ليه بلا شاف فيا لا كلارتي ولا بريسيزيون. الا كان لوبجيكتيف ديالو ماشي هو هذا اللي معاك انت، ماشي اليني اونصومبل، غيمشي في حالو صافي، ولا غيمشي في حالها. غولاسيون توكسيك يعني ما كانوا التوقعات ديالك بارابور على رياليتي، بارابور على غولاسيون ماشي هما التوقعات ديال الاخر، والاخر كان حتى هو لي زاتون ديالو ماشي هما، وبقيتو كل كيمثل على الاخر، ولا الاخر كيستغفر الاخر، واحد اللي بلو مالان وكيستغفر الاخر وكيستغلو، تما فين وقعتو في مشاكل. ديما كاين لا ريسبونسابيلتي، ديما لا ريسبونسابيلتي اونتر لي دو. لطيفة ديكوراتيف ارتيست. كيفاش تساعدوا اولادنا باش يديروا الثقه في نفوس في راسهم؟ بعدي منه خليه يخطا. غالبا احيانا واحد الولد ولا بنت اللي ما عندهاش الثقه في نفسها، يعني والديه كانوا كيحضنوا عليه بزاف، ما كيخرجش، ما كيشوفش، ما كي ني با كونفرونتي لا رياليتي، حيت انت خايف عليه وكاين الحب ديالك عليه بزاف، وما كتعطيش المتنفس باش يخرج دوك المهارات ديالو كلشي. لان سي فغي كنعيشوا في واحد العالم دابا اللي كيحكم فيه، كيسود فيه الخوف. اتونسيون كورونا، اتونسيون لو فيول، هادشي كاين بصح، ولكن ماشي قبل ما كانش، راه كان قبل. عاد بالاعلام كيعطي الفوكس، كيعطي واحد الصوره على هادشي بزاف. نعطيو مثال، يلا حنا في الانترنت ونعطيو مثال. العام اللي فات والعام اللي قبلو غناخذوا فرنسا، ما ناخذوش المغرب. حنا المغرب ما كنهضروش عليه، كنهضروا على فرنسا. لا غريب elle a tué pas mal de gens. 2017, 2018, 2019, les urgences, chaque année, ils sont saturés par les gens qui ont la grippe. هاد العام فين مشاو هاد لي جون؟ حتى واحد ما كيهضر على لا غريب سيزونيير، كلشي كيهضر على الكورونا. ايوا سي ان بوين دانتيغوغاسيون. يعني راه الاعلام كيعطي واحد الصوره اللي بغى يعطينا واللي بغى يوصل لينا. كنهضر على فرنسا ماشي على المغرب، لا تصيفطوني معاكم هنا. كنهضر ماشي على المغرب، المغرب نيكال، كنهضر على فرنسا.
الاعلام كيعطيك واحد الصوره اللي بغى يعطيك، كيعطيك واحد اللي بغاو يوجهوك يوجهوك فيها. بغاو يوجهوك للخوف غيوجهوك للخوف، بغاو يوجهوك للسياحه غيوجهوك للسياحه وكلشي. الا بغيتي تعطي الثقه لراسك والثقه لولادك كلشي طفي التلفازه، ولا القسم طفي التلفازه وغتسيب راسك ان عندك الثقه في راسك. تفرج في التلفازه غيدوزو لك اون سوبكونسيون اون سوبليمينال، غيدوزو لك بزاف د المخاوف، القتل، لا كريز، لا بورس كطيح، المشاكل، بزاف د الحوايج اللي كيدوزو دي ميساج نيجاتيف نيجاتيف نيجاتيف، وانت تو ني با امبيرميابل. داكشي كيدخل لك لدماغك، حتى كتعود لو كومبورطمون ديالك فيه الخوف، واللي كيقول فيه الخوف وهذا الكومبورطمون فيه الخوف شنو كيوقع؟ الخوف كيؤدي بك للاستهلاك. حتى هما راه ماشي زعما باغيين يخلعوك بحال هكاك، لان الخوف كيؤدي بك انك ما تفكرش، كيؤدي بك انك تستهلك اكثر، انك تعود الثقه عندك في المشتريات، كتعود باغي تعمر داك لو فيد ولا داك الخوف ولا داك الهلع بلي زافوار، لان لاتر اللي بريدي خص لي زافوار. وهنا فين العولمه كتحنا كتمحنا. L'analyse transactionnelle, Eric Berne améliore la communication et son moi. Oui, tu as raison, Warda. Bravo, Alik. Start with why all the time, yes. Les angoisses et la peur de demain ont pris l'art de ma mère très tôt dans ce monde. Oui. Pardon. Oui. Najat, tu n'as pas vu le début, je vais enregistrer et tu peux le revoir avec grand plaisir. أيوب بنت الناس نعمة في هذا الوقت. نعم نعم يا أخي. Je travaille dans les soins et je vois tous les jours des personnes malades et c'est là où on se rend compte de l'importance de la santé. Tu as raison, Myriam. اسمع كتقول لكم ومنتم الناس منين تمشيو للسوق ما تشطروش مع مولات النعناع والقزبر والمعدنوس. سي لا غيزون tu as raison اسماء. وردة كتقول لك دون موا de la main droite il n'attend rien des autres. Oui c'est vrai. سعيدة tu es courageux. علاش اختي والله الا je suis pas courageux, je suis juste moi. Allô Samia. Je suis la maman de Sophia. Enchantée سعيدة. là كاين شي وحدين الله يهديكم. سي عادل شنو ما قاعد تكتب هادشي هنا؟ يلا ديجاج ماسكي لا فيديو اون ديريكت، ما بقيتش غتشوفنا عادل. يلا سعيدة مرحبا بيك ومرحبا بصوفيا. Najat كتقول c'est vrai j'avais l'angoisse, jamais eu ça depuis que je regarde les infos. Oui, les infos, le journal radio, qu'il y a beaucoup de problèmes. J'avais le Saïda nous dit j'avais le coronavirus, mais j'en ai sorti. Oui, c'est une grippe comme une autre. Hein. Le corona, c'est une grippe. Tout est question de terrain. Le terrain, c'est l'immunité. الكورونا دابا عطينا بزاف الاهميه لان الاعلام عطاه بزاف الاهميه. دايوغ في داكشي اللي قريت انا واللي كنفهم فيه شويه على قد الحال، ملي بدات لو كورونا ولا لا كوفيد ولا لو كوفيد ولا قرينا الكحله هاد البانديمي، ملي بدات كان الدار عندي سولوني شنو قلت لهم كاين جوج الانواع ديال لي فيروس. كاين ان فيروس كونتاجيو وكاين ان فيروس مورتيل. SARS, Ebola, mortel. Il n'est pas contagieux. S'il est contagieux, il n'est pas mortel. Corona, il n'est pas mortel. كيعطيوك دابا دي ستاتيستيك. وي كل يوم ستاتيستيك كيخلعوا فينا ماشي مشكل، ولكن كيعطيوك دي ستاتيستيك بارابور هذيك لا بوبولاسيون اللي وصلات وجات الانعاش وهنا وماتت. يعني بنقول لك عندك معدل الاماته هو 2 ولا 1.8 في المغرب ولا كذا، بارابور هذيك لا بوبولاسيون اللي ماتت اللي جات عندنا وماتت وكلشي، اللي مريضه اصلا اللي عندها امراض مزمنه واللي محنا اصلا وماتت الله يرحمهم. سي ديك القطار ديال الحياه ديالهم توقف في واحد الوقت.
وغالب الأحيان كيكونوا أمراض مزمنة ولا ستيدي لا تخو ستريسي، وهذه هي نهاية الحياة، ماشي مشكل. حنا عطينا بزاف د الأهمية حتى دابا لونغواس غتقتلنا، أن الخلعة غتقتل بزاف البشر، غتقتلنا اقتصاديا، صحيا، نفسانيا، وهذا مشكل عويص جدا، مشكل عويص جدا جدا جدا. نعطيكم مثال في هذا المشكل العويص شنو هو. العام اللي فات 80% من المداخل ديالي انا ديال عبدو ربي كانوا ليي على فورماسيون، كنمشي نقري. هاد العام زيرو درهم، زيرو درهم. تصور كون ما كانش عندي دوطخ سورس دو ريفوني اشنو كنت غندير؟ غتقتلني على لونغواس. يعني سي ان بروبليم ان نعطينا اهميه بزاف كورونا. انا ما كنقولش كورونا ما كايناش ولا هذا ان كومبلو، لا لا ما كنقولهاش، وماشي حق خايف ولا ما خايفش، مي كاينه كورونا زعما سي فيروس غريبال بحال كاع لي فيروس ديال ليفير اللي كيجيو. هذا جاب واحد الحده كبيره، ما عرفتش واش بدلوا فيه جينيتيكمون شي حاجه ولا ما عنديش خبره في هادشي، ولكن هاد الزخم الاعلامي اللي عطيناه كتير خلى ان الناس عادوا ستريسي، خلى الخدامي كيوقفوا، لوروب دابا راه واقفه كامله، احنا وقفنا نبقاو واقفين، نبقاو نتسناو شنو زعما. ها اوروبا وقفات، حنا تبعناو المغرب وقفنا غدا، غنبقاو واقفين تالي. ياك وقفنا 3 شهور حنا تقريبا وقفنا. شنو وقع؟ شنو وقع؟ غير تبدلت شي حاجه، عا ما تزادت. دابا عا لا مورتاليتي عاد تكثر. في شهر 3 4 كانوا كيموتوا 12، دابا كيموتوا 70 69، يمكن اليوم 69. يعني ما نعطيوش اهميه بزاف الاخبار، ما نعطيوش اهميه بزاف لا تيلي، لان هادشي خلانا ما كنركزوش على اللي مهم، واللي مهم هو الصحه ديالنا النفسيه والجسديه، والمهم هو العائله ديالك. Ibtissam Snhajik, non, c'est vrai, à cause des informations de l'internet, on est stressé, angoissé. C'est quoi la solution? Ferme ta télé et ferme la radio et tu seras plus stressé. Mets de la musique. Atiqak, nous on a le temps à perdre devant les infos, vaut mieux le consacrer à d'autres choses intéressantes comme sport, de volontariat, de l'instruction. Bravo Alik. Bravo Alik. Nadia, on a les crimes ont augmenté. Oui. Wali, je suis très excité pour l'histoire de Madame Firdaus Khaldi. Madame Firdaus Khaldi, s'il est toujours avec nous, marhabat, تدخل معايا en direct وتعاود لكم l'histoire avec grand plaisir. سعيدة, oui, comme avant c'était la gale. وديما يخرجوا لك شي حاجة. C'est là, il faut se concentrer sur le sens de notre vie, comme tu le dis, oui. Comme vous le dites, hein. Firdaus, si tu es là, envoie-moi l'invitation, je t'accepte pour que tu passes un bon moment avec la communauté. Warda, كتقول شي حاجة زوينة هنا. Ne pas prendre la tête avec les infos, les gestes barrières et vivre pleinement et normalement. Tu as raison. Il faut vivre la vie. Vivre la vie. Profiter de chaque moment et prendre soin de soi, de ses proches. Et تهلا في راسك براسك من أجل راسك. Prends soin de toi, par toi et pour toi. هذا هو أهم حاجة. وسول راسك أنني فين غادي وشنو بغيت ندير وشنو هو لو سونس اللي باغي نعطي للحياة ديالي. الوقت كيدوز معكم غابيدمون. دابا وصلنا لساعة و 13 دقيقة، مابقاوش كيوقفوا الانستغرام. كنتمنى لكم لحد الساعة سالينا الموضوع ديالنا. كنتمنى لكم أمسية سعيدة، تهلاو في راسكم، وكنتمنى نشوفكم إن شاء الله الأسبوع القادم إن شاء الله. بارطاجيو هاد اللايف مع حبابكم. كنقول يمكن راه فيه شي حوايج زوينين. وردا il faut pratiquer la vie, oui. La vie ça se pratique, oui. Dur, si tu le dis, non, c'est... Il y a des choses dures, on apprend des choses dures et il y a des choses très très bonnes qu'on doit savourer. كاين شي حوايج اللي زوينين في الحياة وكاين شي حوايج اللي قاصحين وخصنا نتعلموا منهم، وهذه هي الحياة. ماشي كلشي، حنا ماشي في الجنة، حنا في هذه الحياة الدنيا يعني كنعيشوا حوايج زوينين وكنعيشوا حوايج صعاب، وخصنا نتقبلوا جميع الأشياء
كنتمنى لكم الصحه والعافيه، وبارطاجيو هذا لو لايف الا بغيتو، ولا كانوا شي اسئله مرحبا بهم. On se voit la semaine prochaine ان شاء الله نفس الموعد على قناه الانستغرام. كان معكم طارق المليح. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تشاو تشاو. شتي انا كنبحال دابا ملي كنبغي نوقف كنبقى نقلب على داك لو بوطون تيرميني. لا في بيل. تشاو تشاو لي زامي، على السيمين بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.